no going back. السلام عليكم، مرحبا بكم. اي وقت خيرت اتحاد العاصمة parce que équipe professionnelle، équipe سما من بكري تلعب على الالقاب وكاع، وثاني professionnel كاع، عليها خيرت هذا ال choix باش نزيد في ال niveau تاعي ونزيد الناس تسمع بيا اكثر. l'intégration كانت تاعي كانت مليحة، و même les supporters سما كاع يحبوني وكاع، même les joueurs تاني صحابي. الاولاد كما كان شوية مشاكل، بصح مشاكل ماشي مع كاع les supporters ولا كاع الناس اللي تبغي l'USMA، كانوا شوية هكا، بصح هذا normal، c'est pas les problèmes زعما اللي يديروا. هما كانوا يستنوا من عندي بزاف صوالح، surtout انا كي جيت ديرت carton rouge هذيك منا وما لعبتش les matchs، même l'équipe كانوا ما كانوش يربحوا، كانوا في الخسارة وكاع. بعد هذيك بشوية بشوية بدينا نحكموا la forme تاعنا وبدينا نربحوا. هذيك هي les supporters يحوسوا على les résultats، والحمد لله يا ربي les résultats بداو يولوا. les supporters كيما تاع l'USMA ça fait plaisir، يبغوا l'équipe تاعهم، يبغوا ال joueur اللي يلعب مليح بالون واللي يكون عنده فنيات. الحمد لله يا رب، ان شاء الله كل ماتش ان شاء الله نزيد نفرحهم، نزيد نوري لهم اكثر واكثر. كيما نقول ما رانيش 100%، راني بشوية بشوية نحكم في روحي physiquement، parce que technique تقعد mais يقعد physique. ما تنسوش بلي انا كي كنت في l'Espérance 6 mois ما لعبش، كنت في سما 6 mois حابس، بديت نرجع بشوية بشوية، parce que كي نحكم niveau تاعي bien bien ان شاء الله غادي يشوفوا بلايلي اكثر. الحمد لله يا ربي جيت les joueurs كاع ولاد فاميليا، ما عندناش problème، كاع نضحكو نلعبو في ال vestiaire، تسمى رانا groupe soudé كاع. هاد الهضرة اللي راهم يهضروا هضره تاع شارع، هضره تاع الناس هكا تهضر برا غير يهضروا صاي، بصح حنا بيناتنا كاع كيما خوت، ما كاش مشاكل بيني وبيني اي لاعب، كاع خوتي وكاع يبغوني وكاع نبغيهم. هادي كيما نقول pression تولي ماشي pression انا دروكا ليا، parce que والفتها، تكلي لعبت انا صغير، لعبت saison، لعبت في l'MCO، زدت تاني l'Espérance، pression ماشي كيما هنايا كتر. Champions League لعبت في الاهلي، stade plein، normal دروك les joueurs يعرف كي يجيري روحه، فاهم؟ كل واحد وكي داير عقليته، كاين اللي يخاف من les matchs، يعني حنا الحمد لله يا ربي كل ماتش والفت هذا الحمد لله. التخمام اللي خممته خرج le choix هذا الحمد لله يا ربي، كيما خممت هادشي ان شاء الله نزيد كمل هاك، وان شاء الله يفرحوا كاع الجمهور تاع l'USMA معنا ان شاء الله هذا العام. انا joueur libre، نلعب derrière l'attaquant بصح libre، à droite à gauche، وين المهم نتوشي البالون بزاف. من هذيك période سما ما كناش كيما نقول les joueurs ما كانوش يستناو في هذا الاخر، parce que كيما les joueurs اللي عندنا normalement ما فوتوش في هذيك période، parce que les joueurs اللي عندنا كل عندنا في ال poste كاع عندنا doublure، عندنا les meilleurs joueurs، سما كان خاص غير واحد يعرف وين يبلاصي les joueurs و ça y est. Normalement joueur اللي ساهل يلعب، ما كانش هادي زعما تاع انا عندي problème مع هذا اي ما نلعبش، problème مع هذا ما نلعبش، parce que عندنا les voilà كان عندنا les joueurs عندهم les qualités ملاح اللي قالهم يلعبوا ما كانوش يتكونفوكو، كيما سوغر شفناه 3 matchs convoqué، لعب ماتش مد passe décisive دار bon match، فاهم؟ سما ما كنتش انا مجيتها، ما كيما نقول l'entraîneur فيليد ما كانش يديرنيش. Bien sûr كان نص كاع les joueurs تليبيراو اللي كان حاقرهم كاع تليبيراو، انا ما كنتش مريح، لاش ما كنتش à l'aise، parce que ال joueur اللي كيكون à l'aise مع l'entraîneur كي يتحكم معاه يلعب، فاهم؟ اللي l'entraîneur يعرف كي يحكم ال groupe، le groupe تاعنا ما كاش نيشان. ال joueur par exemple انا يجي عندي انا ما لعبنيش، كي ما لعبنيش normal نقعد في البون كيما ال joueurs اصحابي normal، باش ولا تجي عندي توضح لي انا ما لعبنيش، هو ما كاش يدير هاك، ما يلعبش les joueurs، ما يكونفونكش les joueurs، ما يجيش يقول لهم، هذه هي اللي تغير les joueurs. الحمد لله بلال دزيري ancien joueur ويعرف les joueurs كاع، تسمى يعرف كي يجيريها كاع joueur ب joueur، voilà اللي l'entraîneur يعرف كي يخدم مع les joueurs. مازال ما نعرفه bien، بصح على حسب ما شفت les exercices والاخر عنده خدمة مليحة، لا يخدم مليح هذا، شفنا les entraînements يخدم bien. حاب نحترف كيما اي joueur، حاب ندي les titres مع l'USMA وكاع، باش يجيني contact مليح نروح نحترف. انا نحب في l'Espagne parce que ال jeu تاعي. مدريد. انا نجم نقول l'effectif، عندنا l'effectif مليح. هي ماشي صعيبه، صعيبه، ماشي صعيبه، parce que هادو les matchs تاع الاخر تسمى اللي تفوتها match match اللي تعرف كي تجيريها، فاهم؟ حنا كنا نلعبوا في l'Espérance، كنا نروحوا كي نلعبوا على برا كنا نروحوا نربحوا ونجو نديرو résultat ونجو في ستادنا نجو مريحين. سما اللي بشوية بشويه، تاني ادارة اللي تاني يعاونوا les joueurs، سما كاع groupe باش نفوتوا ان شاء الله les groupes. تراجي تاع l'Afrique، واه voilà، l'Afrique، يعرفوا l'Afrique bien. ها ايوا، سما لك l'expérience دروك اي joueur كيكونوا مليح وكاع jeune وكاع يحوس يروح l'équipe nationale. انا نقرا في الفرصة تاعي باش نروح l'équipe. الله هذه كيما نقول هذه الدعوة تزيد تحفزني ان شاء الله باش نستنى فرصة باش نزيد نبين اكثر في l'équipe nationale. كاع les équipes في l'Afrique، كيما نقولوا مصر ولا تونس، انا كنلعبوا معايا كاع les 11 les joueurs كاع يلعبوا في l'équipe nationale، كنت غير انا معاهم ماشي لا. تسمى اي équipe كاع يجيبوا joueur محلي، فاهم؟ اللي يعطوهم فرصة ويشوفوا. bien sûr كاين les joueurs اللي عندهم امكانيات، كيما قلت لك ثاني اللي قلهم فرصه، voilà، فرصة باش يشوفوا les joueurs. حنا ماذا les journalistes يعاونوا les joueurs المحليين، نوعدهم ان شاء الله في les matchs الاخرين بكثير من الاهداف، ثاني نفرحهم ثاني في les matchs اخرين ب les titres ان شاء الله. نوصل لهم كاع سلام ناس وهران، وما الشيبانيه تاعي وبويا، تاني فريد خويا ونعيمي ونزيه بن زرقا وكاع مراد، كاع صحابي.